هذا الماتش اكتفيت بتصريحات الكابيتانو محمد الجمجامي وحمزة الجناتي وخالد بوطيب. بالنسبة للمقابله، يعني جينا عازمين باش نحققوا ثلاثة النقاط، ما تأتاش لنا الشيء هذا. كما شفتوا، كانت واحد المباراة قوية ما بين الفريقين. تنشكر بزاف الجماهير ديالنا على المساندة ديالهم ديما، يعني تنشكر بزاف الدراري وال staff ديالنا على القتالية ديالهم داخل الميدان. يعني تتنا واحد النقطة خارج الميدان، يعني كنقول حنا واحد النتيجه، يعني نتيجة ايجابيه. وان شاء الله تنوعدوا الجماهير ديالنا بان المباريات الجاية والمقابلات الجاية ان شاء الله غادي نحققوا نتائج ترضيهم وترضينا وترضي المدينة ديالنا ان شاء الله. فريق اللي هو كبير، المغرب الفاسي، فريق ماشي ساهل. كنشكر اللاعبين على المجهودات اللي داروا، كنشكر الجمهور ديالنا اللي ساندنا حتى الاخر دقيقه، وكنشكر الجماهير الفاسيه اللي استقبلتني احسن استقبال. وكنبغي نقول للدراري تبارك الله عليكم، وان شاء الله نكونوا احسن في المباريات الجاية. Là, ben, toujours comme d'habitude, merci du soutien. Ils nous ont aidés à la fin pour récupérer un point. Et on se donne rendez-vous mercredi pour le gros gros match.